وكم من كثرة وفاك كم تذهب لا تلف بلبيك من خطايا ولدتني يا احبائي بتمنى عليكم شوي تعطونا شوية وقت وتسمعوا القصيدة اللي بدي فيها اخونا عصام تفضل. طاروا يا خي همومنا تربي وخيط الشقا عخدودنا حيك جابوك حتى تروح عالتربي متحمم بدمعة شعر خيك رحت على ملبن وهجرت قربي وهلأ لأنه انقلت من حيك رايح على الغربة رايح من الغربة على غربة فيها إلك أصحاب ومحبين وابنك روبر وامك وغيا لما عتتني وصلت الاخبار شك الحزن بقلوبنا سهامه يوم النهاية ما إلو دبار ساعة ما مده بيكسر صيامه ما في حدا منا ما عقله طار قال الزفت من لون ايامه زوار جينا عالدني زوار ما في حدا بيمشي عوجه الارض الا بيكون الموت قدامه وبالرغم انك بطلت تمشي ودربك كنت عم كنس برمشي ولما المرض عصحتك قرب ما عدت لا تاكل ولا تشرب وضليت تضعف تصرت تمشي وهربت وعود النافخة تضرب وصار الزمن بمشاكلك أدرى ولما قلت والراس عم تحني دخلك يا رب الكون سامحني شدت بايدك مريم العذراء بالبال رح بتضل دايم دوم الغبرة ما شافت خلقة كفوفك الهوني اجوا تيودعوك القوم وتتشوفهن ما ساءبوا ظروفك ومن جهتي مش رح بوجه لوم علما اجا تيرد معروفك بيجوز وقته ما سمح له اليوم لما العزيمة من السما بتوصال بتاني دني رح يرجع يشوفك بنوم كله شكرا على حضوركم. قلبك يا بشمزين بالنار انكوى لما عزيزك سافر وناح الحمام عغصن من زيتونة الخضرة هوى ومنه انحمل اول علامة للسلام هل كان ناوي يرجع يشم الهوى وينعم ويحلال بفياتك ينام ويتصور بعينه جمالك والغوى بالورد والياسمين وعروق الخزام يا غبن حظه يا غبن حظه بعد ما عمره انطوى ومني إلك ما
بلسان هالناس الكرام يبقى فدا عن عيلته وعنك واهلك سوا، وبقايمة احزانك يكون الختام. اللي بيعرفك مش بس بالاسم اكتفى، كانت مع الايام تقوى معزتك وتكبر زيادة، ويعرفك صاحب وفا كل ما تأتى بالذكر عسيرتك. وهلأ ما رح ينساك لو جفنك غفا، ولو صار وجهه منحرم من شوفتك، لابد ما يتذكر ليالي الصفا اللي فيه بالماضي ظروفك جمعتك. وعن عيلتك من حيث هالنور انطفى، ومن حيث مش ضارب حساب الغيبتك، نحن علينا ديون لازم تنوفى. من قبل كنا بخاطرك ناخد كتير، واليوم عم ناخد بخاطر عيلتك. وكل ما عصتني قرايبينك يعزموك، طلب الطلب مكتار هاللي بيعرفوك. لكن بهالمرة بمشوار الأخير من غير عادي بالدموع استقبلوك. وعصام خيك شاعر وقلبه كبير، وقصايده عالذوق كانوا يعجبوك. سمعتوا عني قلك مع الجمع الغفير، عليهم كتر ما انت غالي يا عزيز، بقلوبهم يا ريت فيهم يدفنوك. عصام ساعة ما سمعنا كلمتك من القلب منبعها وبرفقة دمعتك، قلبك عرفنا بالحزن جرح وغميق، وخيك رحيله كتير نغص عيشتك. وهلأ بقلك من فؤادي يا صديق، تخفف من همومك ومن لوعتك. يا ابو ابراهيم كنت صورة ملونة، وما مشيت إلا عالصراط المستقيم. يا ابن بشمزين الكون إلها بينحني، يا عزيز ملكي صاحب الذوق السليم. رايح بعد لعذاب عتاني دني، وتارك وراك الآخ والجرح الأليم. ما في حدا ما قال جوك مش هني، وما في حدا ما قال عنك شو عظيم. هلأ بنت عمك عيونها مسمرة، وقدامها صورة حياة المتعبي، وخيك عصام عخدود والدمع اندرى، بيقول خي غاب يا شمس غربي. وابنك ابراهيم بكل دمعة مجمرة بالدمع قال راح عالجني ابي. الاهالي طوفة دموع تخدروا، وقالوا ابو ابراهيم جوهرنا التمين، بيكون مثلك بالدني من قدره، كل اللي عوني انت مينك عارفين. يا مسافر العند اللي قبلك سافروا، ان شاء الله فدا بتكون عنكم اجمعين. الله يرحم.